سلام البنات، كنتمنى تكونوا بخير. جيت ن partager معكم هذا النهار طريقتي في تحضير اللوبيا البيضاء. غنحتاجو اللوبيا اللي déjà رقدناها ليلة كامله، ربيع مقطع، ربيع طري، الثومه، درت جوج فصوص ديال الثومه كبار، بصله صغيره، بصله كنحكها حكوكه، جوج مطيشات، وحده كبيرة شوية وحده صغيره، محكوكين حتى هما، مطيشات الحك، وواحد الورقة صغيرة ديال سيدنا موسى. Alors هادشي كامل غادي نزيد عليه زيت العود و التوابل اللي عندنا فيها الملحه، الابزار، الخرقوم، بابريكا ولا التحميره و سكينجبير. Alors غنخلطو هادشي هذا كامل، غادي نقليوه وعاد غادي نكمل معكم la vidéo.